الزلف لون العسلامة نون دفكا كويث الزولة كويث إما زيغنا ندا ملان دفكا كويث الزول ويدي تسمحسيسن يتسمحسيسن في ذا شو كترون اكتويل اون الجيري دكواس بيديوسا بوتفليقايني حاشا لي كوشمار دكواس بيديوسا بوتفليقا يقوى في كورطا يقوى الباطل تقوى لا بوفغيتي يقوى لي جينيرو ونتخلي سارة الغرامة يقسعان لي سوسيتي ذكواس بيديوسا بوتفليقا الشعبوري زرا الخير بوتفليقا ينيغ يبنايا وند الباطيمات سيدي ريمن ماشي باطل يانا ماشي تامورث للجدوديس باسكو الجدوديس ذي مروكي البترولي الجزائر ذي الغاز دلو هنيك ستافدين فلاس في البترولي ذي الغاز دلو هنيك قوينا كل خيرات الجزائر دلو هنيك قوينا كويث الاموال الشعب مازالت مسلايم في الاستقرار مازالت مسلايم في العهدة الخامسة وتشنح شمارة أثر الحكومة نتا تيكزلو زاين الكوكايين نتا تيكزلو زاين الزطلة نتا تيدي تساوي الحرابش ليكستاسي لارطان لورزينو سمخلن الشعب صلا دروغ قاتشيو ما ذي دروغي غير يعلي مارا السياسة غير يعلي مارا في ويكيك تساكورنا كاكيني اتصافتي يطس دكاس بيديوسا بوتفليقا الشعب ثاني تمرميذ مسكين أثا ثورة غاثان قارناك الكوليرا لا تيفويد السرطان المرض السكر الدواء ولاش الطباء ابسون لي كونترول ولاش لي جيان ولاش واش لافونير يقسع الشعب الجزائري اتصافط 40 سنة يني با ماريي اتصافط 40 سنة وريسعى على خام اتصافط 40 سنة تكوبلي القهوة ذوب دوكاليس اتصافط 40 سنة قل عمري ساكدين اعطيني كارو ثابتو 50 سنة جامي الجوج Il y a une crise totale. Une crise dans tous les domaines. Une crise d'État. Une crise politique. Une crise d'argent. Une crise des finances. Une crise des médicaments. Une crise d'autoroute. Une crise dans le domaine hydraulique. باش هاد نسيو لا فامان à l'époque il a monsieur سلال il est le ministre l'hydraulique قبيل مندريس والله ما يعلم هاد السكة c'est le directeur c'est lui qui le dirige ذي نتا يدي تسينيين عندها راه خدمت تيوات انا غندير ذوي لا كونديت بامان السنة دي السنة دي السيني سيتو
ام كتساوي ان مينيس كي صافي كي ني با دون الدومين. ومن بعد بدل لا ديريكسيون الرانت القبه مينيستير ديدغوليك تغالغ القبه. نورمالمون القانون المينيستير ديدغوليك il va passer à la Cour suprême. Les contrôles des eaux à la Cour suprême. La société espagnole a la Cour suprême. La société Lavalin des Canadiens a à la Cour suprême. Les milliards de les barrages. C'est lourd les barrages. Parce que هناك كانت سعيدة كانت الفيشي الشعب الزمراد ياكل يا سمان أمان سعيدة غلاية في ليسونس. بغي ما تفاكم الشعبيين بغي ما تنغماكو لا ماجوريتي تقراحل لا ماجوريتي الدهبان لا ماجوريتي تمتاثن قلب بحر الحرقة. عندي السكيت ذا ساون في مورثن ليطا ابسون تخري الشعب هذا هادي متزبازة في تخرع سن الكاز ديخ غادي ندبازة في فمان ديخ غادي ندبازة في تمعيشت اللفتيو غال 20,000 الكيلو سي كراف الكيلو وخسوم 150,000. لا اللعيبات جامي تشاكسو موتيسين على شو البناء يسعى وثالثا ثاني غاسا سيدي يكتب الطبيب بلوردونونس. عندنا الحقوق الإنسانية لي دروا دو لومانيتي سواء الديسير سواء الفاكهة سواء الحوت سواء يتعيش كومان اسكلاف. والجزائر ذي الحبس زام قران يزرب ولا شاندات راح طوق باش تعطي تونس لازم كي دريمن سي ني با غراتوي. تونس قالك الجزائر سي لا ميم شوز. يا با اون ليبرتي العبد ذاكي ثاني يولد باش غادي يعيش كلو موند. إلا المينيساين أم كيسقرن ويحيا كيقراني مع العهدة الخامسة هي 30 بارتي كيكشكش من العهدة الخامسة يني. Normalement un parti c'est lui qui présente le peuple, c'est lui qui le défend. Mais les partis sont contre le peuple parce que c'est 40 millions يشهر. Ils se s'en foutent, الشعب يتشان غير اللوز. Mais أد يسوى السنون أتخلص يون viendra le jour قد بروفيتي ما كاك الشعب بروفيتي ما كاينك لي مليار دو دولار. il viendra le jour ça va pas durer. هيا بقاو على خير. الثفاف.